Bon سلام حبوباتي، j'espère que vous allez bien البنات الدراري الكل. Bon توحشتكم بزاف et tout. انا je suis un peu malade، voilà، j'ai mal au dos، c'est pour ça ما شفتونيش البنات. اليوم حندير معاكم واحد ال plat، واحد طاجين في ال four facile البنات، quelques 10 minutes، un quart d'heure يطيب البنات. هاي tout de suite باش يبان لكم كلش، j'espère يبان. Bon انا رحت la boucherie نشري les pilons، لقيت زوج دجاج البنات، هادو هما les ailes، ça fera l'affaire البنات. En plus الدراري ياكلو تاع هنايا. Donc البنات هنا واش راح نحط؟ La coriandre البنات، هذا وين شريتها la coriandre. واحد يقول الدبشه، واحد يقول الربيع، كل واحد واش يقول. Bon نحط شوية هنايا، نحط كركمه بنات، هذا جبتو من المغرب، وصا نخليه في ال sachet comme ça باش يبقى سخون البنات. هنايا ندير normalement الفلفل الاحمر هذاك doux مش حار، donc انايا ما عنديش البنات، نحط شوية هذا من الفلفل هذا الحار، نحط شوية برك البنات، mais normalement الفلفل الاحمر c'est mieux. نخلطوه هكا شوية، نسيت الملح، ديما ناسيه حاجة، لا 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 رسول الله. ما عنديش نقول لكم الطابله شحال شافوني مريضه، donc دخلوا عليها. البارح نوض في الليل tout لقيتهم داروا شوية ملح، لقيتهم داروا les crêpes، la vaisselle مازالت كيما راهي، دوك نحطها في la machine، heureusement عندي la machine البنات. ما عنديش البنات ال citron مرقد et tout، citron الحامض مرقد ما عنديش البنات، donc j'ai pas fait، عندي juste citron normal. Voilà كيف نديرو البنات. البنات شفت كاين ناس يحطوا زيت في التشرميله هذه، mais c'est pas bon زيت، parce que كي تحطوا زيت الدجاج تاعكم ما يشرب لكمش الخليط هذا اللي درت، ما يشرب لكمش. معليش كلمة français كلمة غير mais تفهموا، معليش c'est pas. نجيب بلاطو البنات، c'est un plat تقبيلاتك واش ندير واش نطيب. سمحوا لي يدي فيها هاتا. باش نهزو برك. Voilà البنات ها كيف نحطو، قاعدين تشوفوا ولا لا؟ بني راح كلش، pourquoi راح كلش. بني راح كلش، je crois téléphone la caméra. البنات نحطوه كيما هذا تحبوا نتوما، حبيت زوج نزين نسيتو انايا. ما جبت كلش البنات، الفلفل الكحل وهذاك الشيء هذاك ومسكجبير et tout ça، الدموع عندو يسيحوا مع البصله كلش. Voilà donc نحط هذاك الدجاج au milieu البنات. الموس ما شفتوش البنات الموس؟ Ça c'est la meilleure البنات، ما شفتوش الموس؟ انا نضحك معاكم. البصله نقصها كيما هاك البنات، نقصها رقيقه. جربوه البنات، il est trop bon ce plat. تحبي حتى تقصيها هيك des rondelles وتفرشيها. هكا c'est bon. طاجين في ال four. Au lieu ديرو طاجين فوق الغاز tout ça، تبقاو تسناو tout ça، c'est long، وتنقصي عليه وتبقاي تعسي فيه. تحرق البصله الحمراء. Voilà البنات كيفاه. دركا نجيبو البطاطا. هذا كيتقشر فيها البنات ولا ما قشرتها؟ vite fait معاك هنايا. عندي l'économe ما نديرش بيه، je sais pas pourquoi، j'ai pas compris. En fait tellement ولفت بهذا ما نقدرش نخدم بالاخر. النص تاع البطاطا كاملة تمشي، mais bon pour moi c'est rapide، je sais pas. Non، je fais attention زعما باش ما نقشش الكاميرا. Je sais pas pourquoi تطفى البنات. طون شوف نخير البطاطا المليحه البنات، البطاطا اللي tout de suite ندير بها ال plat باش ما نطولش عليكم، parce que هذيك البطاطا صغيرة ما تتقشريش facilement، تبطا، donc الفيديو يطول عليك. انا ما نشوفش les messages البنات، والله واحد ال plat عالمه البنات، facile facile البنات. ندير les gants على جال الواحد هذا كركمه، sinon يبقى يدي اصفر. نزيد بطيطه، نزيد وحده normalement 4، c'est bon pour ce plat. Après je sais بلي يديرو حوايج اخرين هما. حبيت نطيب العشاء تاعي بكري البنات، comme ça نرتاح. دركا نغسلها البنات ونجي. انا vaisselle كاملة خمجوها لي البنات والله. انتو ضحكوا لي نحط في هذا، دوك تشوف فيها حطيت. دوك ندير machine vite fait. شوفوا البنات فيها حطيت. شوفوا نديرها هك مش يعني بزاف، مش ترقوها بزاف، مش تخشنوها بزاف، moyen c'est tout. شوفوا البنات معرفتش علاه الكاميرا تتقص. Voilà، c'est un truc de fou ça، la caméra تتقص. فهمتش علاه الكاميرا تقص البنات، y a quelque chose qui ne va pas. Voilà بنات شوية مسكجبير، مسكجبير راك عبالك مليح لكلش، يقدر ياكلو غير ياكلو. شوية فلفل كحل، ما نحطش بزاف parce que المسكجبير حار البنات. شوية ملح، كنت حاطه déjà الملح ليه، شوية بشوية عليا. البنات tout de suite j'arrive. طماطم كيما هيك البنات، هاك تشوفوا كيف نقص فيها البنات، دوك تشوفوا كيف نخدمو شوية، حتى العينين تاك ياكلوا، مش يعني l'estomac برك تاكل شوية زيادة زعما. De rien du tout تقدروا يعني ديروا حاجة مليحة quoi. Voilà، نحط وحده طماطم، وحده بطاطا، وحده طماطم، وحده بطاطا البنات، نزين. Voilà، après ما يجيبنيش كل وحده طماطم وحده بطاطا، طماطم ما عنديش بزاف، donc نخالف شوية. شوية هكا. والله غير توحشكم عم بالكم. البارح درت في السناب vite fait برك واحد live et tout، répondيت على هذاك الحيوان هذاك. Voilà، c'est tout، c'est pour ça ما شفتونيش، ظهري وجعني البنات. C'est pas obligé يكون كيما هاك ال plat rond، même rond عندكم بنات، اي plat اللي عندكم، c'est pas obligé comme ça. انا عندي هذا، c'est pour ça درت هذا. انا ندخل في البطاطا البنات. Voilà، زدنا شوية la coriandre، ها facile البنات، vite fait. ام كاينين عم سمحوا لي بنات، je sais pas pourquoi ça coupe. كيما قلت لكم البنات، درت قرن تاع فلفل، c'est pas obligé الفلفل، اللي يحب الفلفل، ودرت citron، اللي يحب citron تانك، c'est pas obligé، انا نحب citron. شوفوا كيف جا ال plat البنات، ها كيف جا. Donc درك البنات باش نحط الزيت à la fin، تحطوش في ال début البنات، نحط هيك شوية تاع الزيت، عينك ميزانك، deux cuillères à soupe. Donc البنات ما نحطش بزاف في الماء تاعك، سمحوا لي دوك نجي اي ما حيبدوني ولادي. Voilà، c'est quoi، juste هذاك اللي بقى فيه الفلفل الكحل اللي بقى فيه الملح tout ça، شوية نص كاس تاع ماء البنات، ها صافي نص كاس تاع ماء هذا البلاطو كامل. Voilà البنات، نقول لكم علاه نص كاس تاع ماء، parce que البصله دوك تطلق الماء، الطماطم تطلق الماء، البطاطا تطلق الماء، الدجاج يطلق الماء، donc tout تانك donc la sauce ديروا وحدها quoi. C'est pour ça ديروا juste نص كاس تاع ماء et c'est bon. نحي les gants هادو البنات. Après papier cuisson البنات، حطوه على قد البلاطو تاعكم. باش طيب لكم tout de suite هذا البنات. ساهله ماهله البنات، ما فيهاش خدمة اخرى، ما فيهاش تعب. نزيد ندير papier aluminium البنات، ها هو ال papier aluminium. شوفوا les gants ديالو اللي فيه. وتحطوها في ال four vite fait. Bon البنات، انا ال four نديرو 120، allez نديرو 150، 150 un quart d'heure طيب البنات. طيب دير من تحت ومن الفوق. 150. Voilà. Voilà البنات حطوها من تحت خلاص وتشعلوا من فوق ومن تحت. Bon البنات وطاب. Voilà ها شوف ما نحيتش باش طاب من فوق البنات ولا حاجة، parce que هو à la base طاجين مش بلا يعني يتحط في ال four ولا حاجة. شوفوا ها تمسوا هكا البطاطا طابت الطماطم. شوفوا la sauce j'ai pas ما حطيتش يعني ما زدتش البلول ولا حاجة. شوفوا طلق وحده البنات. ها هاي la sauce كاينه اللي حب يعني يشمخ et tout. تعرفوا حنا العرب et tout يا اخي ناكلو بالخبز. Et voilà شهية طيبة البنات. انا درت لكم واحد الفيديو الاخر راني دوك نحطو à part et tout، ça sera une surprise و تحبوه بزاف normalement. À tout à l'heure البنات ان شاء الله، ودعموني البنات، لايكي وما تنساونيش، لايكي ولايكي شوية. هيا bisous.